السلام على مولانا أمير المؤمنين ويعصوب الدين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين إلى جنات النعيم ورحمة الله وبركاته. السلام على مولاتنا خديجة الكبرى. السلام على مولاتنا فاطمة الزهراء. السلام على إمامنا الحسن المجتبى المسموم. السلام عليك يا أبا عبد الله أيها الغريب الشهيد المظلوم. السلام عليك سيدي وعلى 9 المعصومين من ذريتك، علي زين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا ومحمد الجواد وعلي الهادي والحسن العسكري والحجة المهدي صاحب العصر والزمان، عجل الله تعالى فرجه وسهل مخرجه وأوسع منهجه وجعلنا من الطالبين وجعلنا من المستشهدين بين يديه يا الله. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طمعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم